ماذا يحدث في تعاقدات النادي الاهلي؟ الاهلي ما عندوش بعد كده غير صفقة واحدة هيشتريها. نعم، صفقة واحدة. وانا امبارح قلت لك القائمة بتاعت النادي الاهلي ما فيهاش اماكن. حلو الكلام. هل هو سوزا؟ خد بقى الخبر اللي انا معادك من اول الحلقة تسمعه يعني. الاهلي اوقف كل انواع المفاوضات مع نادي جيون بوك الكوري الجنوبي. نعم، تاني، الاهلي اوقف كل انواع التفاوض مع نادي جيون بوك الكوري الجنوبي الخاصة بسوزا. اوبا، يعني سوزا بره النادي الاهلي؟ لا، انا ما قلتش كده. لا لا لا، بس يا كابتن الله يخليك، انت مش على الصبح كده والدنيا معاك يا عم، بس اصبر اصبر. طب قول يا سيدي. هنصبر. عقد سوزا يخلص مع جيون بوك ديسمبر، فالاهلي من حقه انه يضمه في ديسمبر بحيث انه نلعب في يناير مع النادي الاهلي. حلو الكلام، حلو الكلام. طيب في ايه بقى؟ في انه الاهلي احال الملف كله لمارسيل كولر. وبص بقى حضراتكم عشان ما تتعبوش قلبكم الله يخليكم، يقول لك لجنة التخطيط رفضت فلان ووافقت على فلان وعملت فلان. لا، نعم، لا، كولر الوحيد الذي يوافق ويرفض على ضم او استبعاد لاعبين هو كولر. هي اللجنة جايد، مرشد، دليل بالنسبة للراجل. تقول له اتفضل يا عم كولر في كذا وفي كذا وفي كذا وتشرح له. هو كولر مش بتاع سماعي، كولر بتاع عيوني. مش عيوني اللي هو وعد يقول لك عيوني، واحكم بالدماغ. خلي بالك هذا الكولر لا قلب له في العمل. شوفوا الادب والاخلاق والاحترام والانضباط وكل حاجة، لكنه في الشغل ما عندوش قلب، ما عندوش قلب خالص. ده قاعد، ده ماشي. وايمن اشرف قدامكم اكبر مثال واكبر دليل، وكان بيحبه جدا، لكن في الشغل وفي الكوره هو ما عندوش قلب. وخلي بالك بقى اللعيبه بتحبه جدا وبتقدره جدا وبتحترمه جدا وبتخاف منه جدا، لانه راجل عنده سيستم، عنده نظام. واداره الكوره في النادي الاهلي، انا بقول لك معلومات يعني، اداره الكوره في النادي الاهلي قالت له اتفضل، والراجل خد كل البطولات. هم قالوا له يا مستر سوزا، يا مستر كولر، ادي الموقف بالنسبه لسوزا، احنا نجيبه لك في يناير. النادي قافل ومش راضي ياخد فلوس باللي احنا طالبينه. فالراجل قال لهم ادوني فرصه افكر، لانه الاهلي لو جاب لعيب مش هيبقى في مكان، لان هم 30 لعيب. ادي كمان لعيب في النادي الاهلي. تعال بقى نروح لعمار حمدي، لانه عمار عنده سيراميكا وزيد والمقاولين عرب وهو بيشوف الافضل ليه. الاقرب خروجه اما اعاره او بيع، خصوصا ان كولر مرحب جدا بخروجه، مش هيضمه للقائمه. هو لعب السنه اللي فاتت الاتحاد السكندري لكنه ما كانش موفق قوي. لما جه الكابتن طارق العشري قال انا مش محتاجه. فعمار بيبحث على النادي ده، عن نادي من الانديه اللي قلت لحضراتكم عليها. طب ايه موضوع الاعاره؟ مش الاعاره، الاهلي دلوقتي وبعض الانديه، مش الاهلي بس، الاهلي وبيراميدز وغيرهم، بدأ يوصلوا لديل بيع يشبه الإعارة. بمعنى أنا هبيع أحمد شوبير لنادي مثلا طنطا، خلينا عشان من بلدياتنا مش هيزعلوا مني يعني. ماشي. فيقول له أنا هبيعه لك لمدة سنة. أوكي ماشي. فبدل ما يبيعه ب 10 مليون مثلا يبيعه ب 3 مليون، ويقول له تمام التمام خلاص، وفي نفس الوقت ياخد منه استغنى. ما أنا هبيعه لك، مش هبيعه لك ب 10 مليون، هبيعه لك ب 3 مليون. ياخد منه استغنى يبقى موجوده عنده بتاريخ مقدما. يعني انا بتكلم على الانديه مش الاهلي بس، يعملوا كده عشان يضمنوا حقوقهم، فتبقى كانها اعاره، وتخطى هو موضوع الاعارات السبعه دي. لكن ده بخصوص عمار حمدي. والتر بواليا، الاهلي خلال ساعات هيعلن او هيحسم موقفه. يعني الاهلي مستحيل بواليا يكون في قائمته لانه عنده 5 لعيبه اجانب. انا شفت تقديمه لويس ميكيسوني في سيمبا التنزاني، والله قدموه تقديمه جميله على جمل، والملعب كان مليان عن اخره، بيعشقوه هناك. ممكن اللي ما ينجحش عندك ينجح بره ويبقى زي الفل ويكسر الدنيا. ما دلوقتي عندك سافيو مكسر الدنيا في بوليفيا، وجماهير النادي الاهلي عمال تخبط ايديها على دماغها تقول لك ومشيتوه ليه؟ ما انتوا برضه اللي قلتوا انه وحش يعني. زي ازارو وزي اليو بادجي، لعيبه كويسين محترمين يعني. فالاهلي عايز يوصل يفسخ عقده بالتراضي. لو ما وافقش الاهلي عنده اوبشن انه قائمه الانتظار، فيحطه في ال3 بتوع الانتظار.
نروح لاحمد القندوسي. القندوسي الحقيقه عليه كلام، يعني الهدف اللي جابه في المصري يعني قوى وزود من اسهمه جدا. وعلى فكره كولر عنده قناعات بالقندوسي، بس هو مشكله كولر انه عايز راس حربه راس حربه يعني. فهنا الاهلي كمان عايز القندوسي، يعني عايز اقول لك ايه، انا ممكن اطلعه اعاره سنه بس يجي لي تاني. فعنده عروض من الجزائر، وده الاقرب يعني، انه من الجزائر في مثلا فيوتشر، في كذا نادي دخل دلوقتي في موضوع القندوسي. وزي ما قلت لك زياد طارق، قلت لك زياد طارق، عمار حمدي، والتر بواليا، قندوسي. ما قلتش على صلاح محسن يا كابتن. منتظره تتوقف على صفقه المهاجم الجديد. هل الاهلي شغال؟ ايوه الاهلي شغال. هل الاهلي وصل لاتفاق؟ لا ما وصلش لاتفاق. هل الاهلي ممكن يفاجئنا؟ جدا جدا جدا. لكن ده كل ما يخص اللعيبه في النادي الاهلي، عشان تبقى الدنيا واضحه بالنسبه لحضراتكم من غير يعني ما تتعبوا قلبكم معايا. تعالى بقى لموضوع كهربا، عشان الموضوع ده ايه، انا عمال اقول لك عليه بقى لي فتره كده. ولما اتكلمت عليه طلع بعض الزملاء قالوا لي انت المحامي وانت بتحلم وحاجات كده يعني. وكان اقتراحي بمنتهى البساطه، طالما انت عايز تجدول مستحقات شيكابالا، ما تخلي كهربا يجدول المستحقات بتاعته، تحرك بالقسط. تمام التمام. احنا بقالنا سنتين كل يوم بقول له الكلمتين دول يعني. فالبعض داخل نادي الزمالك وعلى البوستات وبتاع مش عارف ايه، وطلعوا وهجوم وزعيق وماشي براحتكم يعني. فطلع امبارح القرار بتاع لجنه الانضباط. كويس. اللجنه قالت لكهربا قدامك شهرين، ركز بس معايا عشان الكلام اللي انا هقوله ده مهم قوي. شهرين ايه؟ وتدفع، والا هقول لك عواقبها ايه برضه عشان ايه تبقى عارف يعني. تدفع يا عم خلال شهرين، معاك 60 يوم بدءا من 7 اغسطس، شهرين يعني يبقى 7 9 7 10. قال له في حاله التخلف المستمر على السداد سيتم ايقاف اللاعب من المشاركه في اي نشاط متعلق بكره القدم 6 شهور بشكل تلقائي. بشكل تلقائي معناها انه هيتوقف، يا اما الدفع يا اما الايقاف. يتوقف، اول ما يدفع يتشال الايقاف ويتغرم 1000 فرنك سويسري يتم دفعها السلام عليكم يا اصحابي. اندهاش وفرح الكابتن احمد شوبير بعد الصفقه الجديده بتاعت الاهلي. صفقه سوبر جدا جدا جدا. اتمنى يا اخواتي تعملوا اشتراك في القناه وشير الفيديو عشان يوصلكم كل جديد. السلام.